قل هذه سبيلي أدعو إلى الله. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لك الحمد على ما قضيت، ولك الشكر على ما أنعمت به وأوليت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان من تعطف بالعز وقال به، سبحان من لبس المجد وتكرم به، سبحان من لا ينبغي التسبيح إلا له، سبحان ذي الفضل والنعم، سبحان من لا يمل سؤال السائلين، ولا تختلف عليه حوائج الطالبين. سبحانك ربنا المعافى من عافيت، والمبتلى من ابتليت، والحكم ما حكمت، والقضاء ما قضيت. سبحان من له الآخرة والأولى، وله الممات والمحيا، وإليه المنتهى والرجعى. ربنا عليك توكلنا، وإليك أنبنا، وإليك المصير. ربنا آمنا بما أنزلت، واتبعنا الرسول، فاكتبنا مع الشاهدين. اللهم إن عفوك عن ذنوبنا، وتجاوزك عن خطيئاتنا، أطمعنا أن نسألك ما لا نستوجبه مما قصرنا فيه. ندعوك آمنين، ونسألك مستأنسين، وإنك للمحسن إلينا، وإنا للمسيئين إلى نفوسنا فيما بيننا وبينك. تتودد إلينا بالنعم، ونتبغض إليك بالمعاصي، ولكن ثقتنا بك حملتنا على الجراءة عليك. فعد بفضلك وإحسانك علينا، إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أعطنا إيمانا صادقا، ويقينا ليس بعده كفر، ورحمة ننال بها شرف كرامتك في الدنيا والآخرة.
اللهم جمل أمرنا ما أحييتنا، وعافنا ما أبقيتنا، وبارك لنا فيما حولتنا، واحفظ علينا ما أوليتنا، وارحمنا إذا توفيتنا، وآنس وحشتنا إذا أرمستنا، وتفضل علينا إذا حاسبتنا، ولا تسلبنا الإيمان وقد عرفتنا. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدنيا والآخرة. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك صحة في إيمان، وإيمانا في حسن خلق، ونجاحا يتبعه فلاح، ورحمة منك وعافية، ومغفرة منك ورضوانا. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر، ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات، ونعوذ بك من المأثم والمغرم يا رب العالمين. إلهنا، ما أحلمك على من عصاك، وما أقربك ممن دعاك، وما أعطفك على من سألك، وما أرأفك بمن أملك. من الذي سألك فحرمته؟ ومن الذي التجأ إليك فأسلمته؟ ومن الذي هرب إليك فطردته؟ إلهنا، كم من نعمة أنعمت بها علينا قل لك بها شكرنا، وكم من برية ابتليتنا بها قل لك بها صبرنا. فيا من قل له عند نعمته شكرنا فلم يحرمنا، ويا من قل له عند بليته صبرنا فلم يخذلنا، ويا من رآنا على الخطايا فلم يفضحنا. يا عظيم العفو، يا حسن التجاوز، يا واسع المغفرة، يا باسط اليدين بالرحمة، يا صاحب كل نجوى، يا منتهى كل شكوى، يا كريم الصف، يا عظيم المن. نسألك يا ربنا أن تدخلنا جنات النعيم، نسألك يا ربنا أن تدخلنا جنات النعيم، وأن تنجينا من عذابك يا منجي المؤمنين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك تعلم سرنا وعلانيتنا، فاقبل معذرتنا، وتعلم حاجتنا فأعطنا سؤلنا، وتعلم ما في نفوسنا فاغفر لنا ذنوبنا. اللهم بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، نسألك حبك وحب من يحبك،
وحب عمل يقربنا إليك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك بنور وجهك الذي أشرقت له السماوات والأرض أن تجعلنا في حرزك وحفظك وجوارك وتحت كنفك يا ذا الجلال والإكرام. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الدعاء